واش يقدر يعطلك في الطريق؟ حفره. واش هي المواد اللي تفسد الشعر؟ Défrisage. سمي خدمة في خدمة المواطن. الشرطه، الشرطه، agent. واش اللي يجي مشحم؟ خروف. شكون يستعمل؟ نعجه. اه يا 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 يا. السؤال: شكون يستعمل حسابات الرياضية في خدمته؟ ما جاوب. لا لا لا. اه. في الولاية تاع الحاسوب. حاسب. تاع OK. خبير، خبير. OK. المهم هو طب الخبير، هو عطى top اجابه المحاسب، ال comptable top اجابه. المهم واش يقدر يعطلك في الطريق؟ هو قال الازدحام، top اجابه على كل حال. وانت واش قلت؟ حفره. حفره، الحفرة. انا خايف طاح في الحفرة. اقرب من حفره، حفره يا اخي طاح وقع فيها. الحفرة وقعه. واش اللي يجي مشحم؟ واش قلت لي؟ نعجة. النعجه. يا درا شحال تجيب لك. قالت لك المديرة ما قبلتها لكش خاطر كانت جات الاشارة. بصح قالت لك غير ما تجيبش بزاف النعجه. سمي خدمة في خدمة المواطن. خدمة في خدمة المواطن، top اجابه هي الشرطة. انت قلت عاون، ما وقعت في العون. الله يعاونك. واش هي المواد اللي تفسد الشعر؟ Défrisage. Défrisage، défrisage، ال défrisage يفسد الشعر. زعما تجيب لكم النقاط باش تلحقوا ال 200 نقطة وتربحوا 100 المليون. هاد défrisage est-ce que راح يفسد الشعر برك وراح يفسد la finale؟ فسد كلش هاد défrisage. ال top اجابه، top اجابه هي صبيغه، صبيغه تاع الشعر.